معنى أن تموت الأم يا إخواني أنك لأول مرة في حياتك ستعلم ما هو الحزن، ما هو الألم، ما هي المصيبة، ما هو الخسر. الأم بالذات. لو ماتت الزوجة يسعك أن تتزوج بعدها غيرها. لو مات الابن وهو أعز عزيز فربما لك غيره من الأبناء، أو البنت فربما جاد عليك القدر بسواها من البنات. لو مات الأخ فلعلك أن تكون ذا إخوة. لو ماتت الأخت ففي غيرها من أخواتها منها عوض أو بعض عوض، وهلم جرا. لكن الأم ثم الأب فيهما صفات الأحدية، ومن هنا قرن الله تبارك وتعالى الأمر بالوفاء بحقهما بالأمر بالوفاء بحقه لا إله إلا هو. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، فهو الواحد الأحد وحقه أعظم حق. وبالوالدين إحسانا. لما الوالدان بالذات؟ فيهما صفات الأحدية، لا عوض من الأم ثم لا عوض من الأب، على أن حق وحظ الأم أعظم من حظ الأب وحقه لا شك. وكأنه مثلث كما في الحديث الصحيح: أي الناس أحق بحسن صحابتي؟ قال أمك، ثم أي؟ قال أمك، ثم أي؟ قال أمك، ثم أي؟ قال أبوك. 3 مرار للأم ومرة واحدة للأب. بفقد الأم يا أحبتي يا إخواني ستدرك لأول مرة في حياتك أن العالم لم يكن جميلا لأن الجمال أصيل فيه. العالم كان جميلا لأن فيه أمك. العالم جميل بالأم ولو كان بينك وبينها مفاوز وبحار ومحيطات. ما دامت موجودة في هذا العالم تدعو لك وتأنس بذكرك وتشتاق إلى لقياك وتتمنى لك الخير، وأنت منها على ذكر وفي بال طوال الوقت. فالعالم جميل وأنت لا تدري. العالم منير وأنت في آخر الدنيا. أنت في الطرف القصي منها وهي في الطرف المقابل. جميل لأنها موجودة. هذا ليس كلام الشعراء ولا كلام الحالمين. ستلمسه وتعيشه حين تولي أمك. سترى أن العالم فقد نوره، لم يعد ذلك العالم، وأشك أنه سيعود يوما. وهذا أوحى بمعنى عجيب وعزيز جدا، وهو أن الأم والله تبارك وتعالى أعلم قد تكون أعظم باب من أبواب تعرف الله على العبد بالرحمة، على أننا نعيش في ليلنا ونهارنا وفي كل أوقاتنا في فيوض رحمات الله تبارك وتعالى، مع كل نفس ومع كل طرفة جف. ومع ذلك أعظم ما تعرف به الله علينا من الرحمة المسوقة عبر خلقه إنما كان ذلك عبر الأم أيها الإخوة. ولذلك حين ترتحل الأم يصبح العالم أيها الإخوة وقد تبدى على حقيقته، لا أنس فيه، بل هو موحش، لا نور حقيقيا فيه، على أن الشمس ساطعة منيرة لا تكاد تضيء شيئا. هناك ظلمة تلف هذا العالم، هناك وحشة تغلغلت في حناياه، هناك قباحة تسربت إلى أنحائه. حتى الألوان أيها الإخوة حالت ونصلت، فقدت بريقها وجاذبيتها وأصبحت باهتة غير جذابة. كل شيء يتغير، لا إله إلا الله. على أن هذا الأمر أيها الإخوة لا ينبغي أن يكتفى بالوقوف عنده. سعيد من لا يزال والداه في قيد
الحياة. سعيد سعيد سعيد. وللأسف كأي من مرة سمعنا مثل هذه المعاني ومثل آتيكم المواعظ على أن من انتفع بها أقل من القليل وأندر من النادر. ستعود إليك تلح عليك بألم ممض وبحزن ساحق حين تموت الأم. ستدرك أنك لم تكن تفهم ما معنى الأم. أبر البررة حين تولي أمه يشعر أنه أعق العققة، يشعر أنها كانت تستأهل وتستحق أن يجعل عمره كله لها بين يديها بل بين قدميها، لكن من الذي يفعل؟ لا أحد تقريبا. لذلك أبر البررة سيستشعر أيها الإخوة بالتأثم العظيم أنه كان من العققة، على أنها رضي الله عن أمهاتنا جميعا أو جمعوات كانت تشهد بأنه من أبر البررة، ولا يكف لسانها عن الترضي عليه آناء الليل وأطراف النهار، بل في كل الأوقات هو سيشعر أنه عاق ولم يكن بارا. لكن ما هي العبرة من العبرة أيها الإخوة؟ عبرتي من عبرتي. الأم المباركة تعيش مباركة في حياتها وتولي مباركة وتترك البركات في إثرها ومن ورائها. اذكروا محاسن موتاكم. بركات الأمهات المسلمات الصالحات كثيرات جدا بفضل الله. من بركات أمي رضي الله عنها وأرضاها ورضي الله عن أمهاتنا جمعوات من صالحات المؤمنات المباركات أنها لم تدع قيام الليل تقريبا طيلة 50 سنة، على أنها في آخر عمرها أسنت وأبدنت وتعبت تعبا شديدا، وكانت حركتها لكي تأخذ الطهارة وتتوضأ لقيام الليل ربما تأخذ منها ساعة أو قريبا من ساعة، على أنها لا تدع هذا القيام قرابة نصف قرن. فجزاها الله خيرا أن أورثتنا هذه البركة. من بركات أمي أيها الإخوة، وأقول هذا للأمهات اللائي لا يزلن صغيرات في السن، في 30 في 40، هل ممن إلى الخير وأقبلن إلى البر وباركن أنفسكن وذرياتكن. باركن أولادكم، أبناءكن وبناتكن، باركن الحياة، طيبن الحياة والعيش بطاعة الله تبارك وتعالى. رقة القلب. ولست وأنا على منبر رسول الله أبالغ إذا قلت تقريبا لم أصادف في حياتي أرق قلبا منها، حتى على من آذاها، حتى على من أضر بها، حتى على من أساء إليها. مجرد أن تراه في لحظة انكسار أو في لحظة افتقار حتى تسيل دموعها وتعفو عن كل شيء. فأسأل الله أن تكون أورثتنا هذه الرقة وهذا اللطف الروحاني. رقة قلب عجيبة أيها الإخوة، ودمعة سريعة ما أقرب منها، لا أقرب من هذه الدمعة. وأثلث بواحدة ولا أطيل، فلست في مقام النعي ولا في مقام التقريض، وكل نفس بما كسبت رهينة. عفة النفس. وصدقوني عبرة هذا الكلام أيها الإخوة أن في الوالدين، في الأسرة الصغيرة القريبة، من العلم والأدب والتربية والله ما لا يعطيك إياه لا أستاذ ولا كتاب. والله لو كنت أعلم الناس وأقرأ الناس وأحفظ الناس، هذا لا يغنيك عن العلم والتأدب الذي تتلقاه منذ نعومة الأظفار على يد الأم والأب. عفة قل أن رأيت، وسأكون صادقا إن قلت لم أرى في حياتي مثلها. عفة نفس عجيبة غريبة أورثتنا إياها بركة من بركاتها. ولذلك هذه العفة أيها الإخوة تجعل صاحبها قويا إزاء شهواته، شهوات البطن والفرج وما سواهما من الشهوات أو ما سواها من الشهوات.
كانت ربما تسمع كلمة أو كليمة بخصوص فاكهة معينة، مأكول معين، فتقول لا أذوقه سنة أو سنتين، ثم تمضي لا تذوقه سنتين كاملتين. عفة عجيبة، كرامتي، احترامي، مثابتي فوق كل هذه الشهوات، فوق كل هذه الأشياء. هذا ما نحتاج أن نربي عليه أولادنا، لا أن نربيهم على الجشع وعلى الطمع وعلى التوسع في المآكل والمشارب والشهوات، كأننا أكرمكم الله لم نخلق إلا للإمتاع والالتذاذ أيها الإخوة، كشأن الآخرين الذين وصفهم الله بل هم أضلوا سبيلا. أعيذني وإياكم من مثل هذا الوصف والعياذ بالله تبارك وتعالى. وحين أتى الموت أيها الإخوة، أتى الموت افتلاتا كما في التعابير النبوية. إن أمي افتلتت نفسها يا رسول الله، يقول سعد ابن عبادة، وكنت غائبا. أتى الموت افتلاتا، لم يكن مرقوبا ولم يكن منتظرا، لم يسبق بمرض طويل تطاولت أيامه، مجرد اعتلال بسيط أيها الإخوة، اعتلال بسيط قبل يوم، وفي اليوم التالي لقيت ربها وهي في الحمام تأخذ الطهارة تتوضأ لصلاة الضحى. نحن نريد أن نعظ أنفسنا وأحبابنا ومن بلغ بنهج السبيل أو ببيان السبيل التي هي أقصر وأضمن سبيل إلى أن نكون حين نلقى الله تبارك وتعالى. تقول لي نلقى الله؟ نعم، الموت ولقاء الله. حين تموت أنت ترتحل إلى الله مباشرة، حين تموت أنت ترتحل إلى الله. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. بماذا؟ بالموت. إلى ربك يومئذ المساق. إلى أين يساق؟ إلى الله. في أي يوم؟ يوم الموت. كلا إذا بلغت أي النفس التراقية وقيل من راق، من يرقيه حتى يعود إلى الحياة، حتى يمسك الرمق. جاء الموت، انتبهوا. أمي حين جاءها الموت وجاءت الإسعاف وضعوا لها الأكسجين، فجعلت تنحيه وترفع السبابة. هي ترى، تقول لهم انتهى هذا موت، هذا ليس مرضا ليس ذبحا. نحت الأكسجين وفعلت هكذا عدة مرات. جاء، انتهى كل شيء. أجل. الأمم لها آجال، الجمادات، الجبال، الأنهار، المحيط، الأرض، الكون له أجل، كل شيء له أجل. الله خلق السماوات والأرض ماذا؟ بالحق وأجل مسمى. أجل، لها أجل. الأرض لها أجل، الأمم لها آجال، الأفراد لهم آجال. هذا مما يخفف، بعض ما يخفف على المؤمن المصاب بالحميم، المصاب بالحبيب، المصاب بالأم، بالأب، بالأخ، بالأخت، بالصديق، بالزوجة، بالابن، بالبنت، بالشيخ، بالأستاذ، أنه في علم الله، سابق في علم الله، مقدر في علم الله، مراد لله. وإذا جاء الأجل فلا يستأخر صاحبه سويعة ولا يستقدم ساعة أبدا. هو الأجل، انتهى.